اخوان الاعزاء، هذا هو الشاصي قعد هنا على هذا الليزر، اما هنا هذا القبان على الستدات، وهذا الاصفاح من هنا راح نذبلها شاهول ونشوف. هنا وزناه بثلاث طرق. تعال هنا ابوي. اخوان الاعزاء، هذا هو الشاصي قعد هنا على هذا الليزر، اما هنا هذا القبان على الستدات، وهذا الاصفاح من هنا راح نذبلها شاهول ونشوف. هنا وزناه بثلاث طرق. تعال هنا ابوي. اخوان الاعزاء، هذا هو الشاصي قعد هنا على هذا الليزر، اما هنا هذا القبان على الستدات، وهذا الاصفاح من هنا راح نذبلها شاهول ونشوف. هنا وزناه بثلاث طرق. تعال هنا ابوي. اخوان الاعزاء، هذا هو الشاصي قعد هنا على هذا الليزر، اما هنا هذا القبان على الستدات، وهذا الاصفاح من هنا راح نذبلها شاهول ونشوف. هنا وزناه بثلاث طرق. تعال هنا ابوي. اخوان الاعزاء، هذا هو الشاصي قعد هنا على هذا الليزر، اما هنا هذا القبان على الستدات، وهذا الاصفاح من هنا راح نذبلها شاهول ونشوف. هنا وزناه بثلاث طرق. تعال هنا ابوي. اخوان الاعزاء، هذا هو الشاصي قعد هنا على هذا الليزر، اما هنا هذا القبان على الستدات، وهذا الاصفاح من هنا راح نذبلها شاهول ونشوف. هنا وزناه بثلاث طرق. تعال هنا ابوي. اخوان الاعزاء، هذا هو الشاصي قعد هنا على هذا الليزر، اما هنا هذا القبان على الستدات، وهذا الاصفاح من هنا راح نذبلها شاهول ونشوف. هنا وزناه بثلاث طرق. تعال هنا ابوي.